الله طشرني. شقك هذا شنو؟ خسي درعه بس شوفه. مع بطاقتي بس. وحش. انت عثمان ترى بس شنو يبي لك تغير ال chest مالك بس. ليش؟ لازم تلقى لك بديل لان هذا اول شيء في اللعبه. لا يبي لك شيء اقوى. هذا قوي شوفه. انا اول ما بلشت هذا. ايه الحين لا حاط هذا شوي defense اعلى. انا طايح له armor ات حديد. ولا عثمان ايش قاعد تسوي؟ ولا انت ما رايح. اي كفو كفو ذبحوا نفسكم. وحش حبيبي هذا الحيوان. ايه ها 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 اوف شلون كذي؟ اقول لك بس شاف اخترع ماد. والله شو الغش عثمان. ايوه لعب شكله يخرع شوف. والله ايش سويت؟ لا تسأل ايش صار. قلشت اللعبة. الحين شغلت اللعبة مرة ثانية. نشوف طريقة شلون ندخل داخل. نزل ال update القلعة. بس خسي ها؟ شلون كذي طاح ومات على طول؟ ها؟ صدمني. اقول لك يبا ما اي احد يقدر يطقها معاي. اوف كفو غداي نفس مكاني ونفس HP. اي والله. زين غد تقول لي ال boss هذا اللي قدامي المتين وبعدين؟ المتين شفت الدري اللي على يساره؟ الصغير. اصعده وعلى طول تدخل غرفه يسار راح تلقى ال Grace. شوف ولا ايه؟ اي والله. الغباء اللي سويته انا؟ صار؟ حطيتهم فوق وطحت. لا، انها البعصة. رحنا رحنا رحنا، قوم بسرعة. انت اللي تو ساعة صفر، هذا عندك ولا عندي؟ صفر ما ادري، يمكن عندك. يمكن عندي. اي شيء. بس شنو اذبحك؟ راحوا عليك ال souls؟ للاسف. شي مطة. عثمان حاول لا تنسى اذا عندك ايتمات زايدة بيعها. صدق؟ ايه يعطيك بدالك قبل لا تصعد وتلفل بعيد بعدين ولا حتى يسوون شيء. عندي وايد شغلات هاد. قاعد اشوف تو. لا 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 لا، كل الذين هذه طيور. هذا البطة قوي ولا بسرعة يموت؟ راح يطشرك. صدق؟ ايه يعني عبر عليه الحين. عبرت وخلاص، خليت ال grace. يلا وانت من اهله خلود، وانت من اهله. اوه في قدامه كلب بعد. لا ما اقدر. حاول تذبحها، اعتقد تقدر تذبحهم. طقه واحدة، شوف دمي. طقه واحدة؟ مستحيل. انا طقه واحدة. انا اللي طقه واحدة عثمان. ما عندي HP. ياخذ لك grace، تعب طاقتك. قاعد اسمع، قاعد اسمع. لا ما ابي اعيد عشان ما ابي ارد الناس مرة ثانية، بس قاعد اسمع صوت الذهبية هذه. خلي يردون easy من هالجهه، easy انك تذبحهم. اوف. لا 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 لا. ترى انت قريب يا ال boss ها؟ ايه بس شو اسوي اذا رحت عند ال boss اصلا؟ ولكن انا مطق طقتين هي. شقوق شق. عليكم السلام اوسو، welcome يا اوسو. حياك حياك يا صديقي. أوب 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 أوب. ما ابي اموت، طقه واحدة واموت. لا! انا غبي، ليش ما لفلت؟ رغم ان عندي هذا كان استخدمته ما استخدمتهم. اخ من الصدمة. خايف عليهم زيادة عن اللزوم عشان شي طاعوا. شلوني ما طحت بعد هني؟ راحوا علي والله. غلطان اني مو ملفل. انا اشوف ان شاء الله يصير glitch مرة ثانية. اللي يطيح هذا. وي. اي والله تصدق ما صار. كان glitch ها. والله عيدان one hit ذبحني. خسي عيل موته لما هو مات قبل شوي. محظوظ انت. محظوظ. لا مساعة كان شكلي ظاهر مرعب، الحين صار شكلي شيب مسكين. كم وصلت ال strength انا؟ ال strength وصلت 29. يبيلي بعد ارفع. خس 16 فنجار شعر. مساكين طشرت الجرات. الله. اوه في grace ثانية بعد. شنو ثنتين يم بعض؟ اي قبل ال boss. في واحدة قبل ال boss. اي هذه قبل ال boss. ولا ابغى عثمان ولا تو الناس؟ برا. يلا يا عندك انا. لا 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 تي لا تي. ما في مساعدة، أنا بذبحه. أذبحه من غير، أذبحه من غير مساعدة. من غير مساعدة؟ لحظة لحظة، inventory نضبط الأمور. وصلت أنت عنده؟ عنده أنا الحين. Counters, final chain. انا حاط ال sign مالي على الارض. لا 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 تحط لا تحط. عاوز اخش جامد. يبين عن الحين ال sign؟ ما ادري والله، ما قاعد اشوف sign. طالع لي sign، بس خليني اركز. ها لان في لا لان في طريقين عشان كذي حاطينها. Okay. اوف ثانية الساعة هذيلا واقفين عند الباب. طنش على البوس. اجرب الحظ. 2000 2000 شو اسوي بال 2000؟ عندي inventory ما اتوقع يكفي. لا ما يكفي، لازم اشتغل، لازم تشغل من عندك. غريب ال sign مو مبين عندك. اي غريب، انا يمكن مو مبطل بال option. صدق انا ما حد قاعد يناديني، صار في شيء عندي غلط. لازم تستخدم هذه. هلا دريم، welcome welcome. لازم شنو؟ هذه تستخدمها. Remedy. Remedy. Hello there. What can I do for you? took you for dead. No matter, it's all the same. Out your arms. غريبة، ما حد قاعد يسوي لي سمون. غريبة والله. دقيقة، في شيء غلط. ال connection عندي ضعيف. عاد شوف summon sign يبين عندك؟ الحين اروح اشوف اقدر ازيد قوة سلاحي دام اني رايح حق ال boss. ايه تصدق بس يزيد ال attack مال ال shield، ما يزيد شيء ثاني. Greetings. اتوقع ليش انا حاط الكلمة السرية انت معطيني اياها. لا ما اتوقع، ما له شغل. لا تخاف لا تخاف، راح اذبحها. انت جاي تدري اني راح اروح فيها. ولا المطرقه. Greetings. Are you here for spirit? خل اخذ لي لمه قبل الموت. استغفر الله. I am pleased to see you again. قبلك Would you لمة. like me to hold you? لان في قصه A flame in your breast. Would you like to be held? مع الوقت، شو اسمه، Now, come closer. راح تعطيني اشكره قصه، فننطر. You are so very warm. Then good day to you, my dear. It's time to الحين وياي يا ثمود. يلا time to die. Time to die. وين؟ ايش صوب ال boss؟ مكتوب اسمه قادرك. قادرك بال left chamber gatekeeper gate chamber. لا مكتوب اسمه تصدق؟ صدق؟ هني صح؟ انا اقول لك شنو نفس المكان. Secluded ايه. ايه هذا بالضبط. Secluded. Secluded. ايه، secluded. هذا هو. إيه. انا يجي. يجي يجي من بنغال، يلا. يجي يجي، خل ادش عليه الحين، لحظة، اول مرة، اول مرة. يلا، it's time، it's time. Mighty dragon. Thou'rt a true born heir. Lend me thy strength, O kindred. Deliver me unto greater heights. Well, والله والله. The lonely tarnished, والله. Plain as a lord. I command thee kneel. خاسي. I am the lord of all that is golden. خاسي. انا عارف، بس ال rhythm ماله. طقتين، انا طقتين. Lowly tarnished, ولا thou art unfit even to craft. اخ. انا عند الباب، ها. لا لا لا، لا تحاتي. Me ready. انا حتى ما ابي انادي، شو يسمونه هذا. احد يساعدني. في بنت تساعدك مقصر. ولا القصيد نفسه هذا. Truest of dragons, lend me thy strength. اوف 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 بعد. كل الذين لا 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 لا. زين مني، والله زين مني، لا سمن ولا مساعدة، والله زين مني. نادي سمون ونادي المساعدة هذه. ها؟ اقول نادي سمون ومساعدة. ما حد سمن، ما حد مساعدة، افوز عليه بقوتي بروحي. فيك هذا من اللعبة يا اخي، انت مسوي شيء غلط. والله شوف مو مسبة هذه، دش ذبحه يا معود. لا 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 لا، خلينا نشوف. تحدي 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 تحدي. هذه اللي راحت. لا لا لا، صار شيء عجيب. شنو طقني ويا ايده؟ لا لا لا، مو وايد damage. طق من بعيد، طق من بعيد. انا بس ابي يطق من بعيد، طق من بعيد. ارفع ايدك بس. عثمان؟ ها ذبحته؟ لا ما ذبحته، بس شوي واذبحه. بس وينك؟ عبالي رحت. لا موجود يا طالع. ها كفو. طيب. شوف حتى داش من غير ال summons. اخ. حرام والله، الشاشة ما تستمر على الأقل على النهاية. أوف، والله توقعت بعيد. لا والله وخر. عقد علي الحيوان. ما بقى شيء، تركيز بسيط. لا لا لا. Great Godfrey! Didst thou witness? غلطة بسيطة. ها عثمان؟ طالع للحين. اخ. اكل شو اسمه؟ قوة. اخذ potion، لان انا حاط هذا effect boost damage، fire damage negation. هذه تفيد ولا ما تفيد؟ negation هذه شنو؟ ما ادري والله. خل اكتب الكلمة هذه شنو negation. الحين اللعبة عندي مو راضي يسوي update، ما ايش فيها. سكر Steam وتشغلها مرة ثانية. يار damage. انا هذول ما اعرف لهم. dodge على قدام، صح؟ تصدق fire damage negation shows the degree to which incoming fire damage is negated. Some weapons very heavy impenetrable speed. انا بفهم شنو معنات هذا يعني. Note that is the source deals non-damage that is taken as fire by the taken the ignite. مو بكل شوي ورا، عرفت؟ صح، هذه غلطة، هذه غلطة من الخوف. okay، شكله هذا لما يمسك ما يمسكك وما تحترق. ما ادري negation شنو معناته، خل اقراها بروحها meaning لانها مو مكتوبة meaning. اللي قلت ما تتدمج. يمكن ما صح، لان قل ال damage مال ال fire، صح. بخلي بس. هذه طقة جديدة، أول مرة يسويها، أول مرة يسويها. شنو هذا؟ حركة جديدة. صار قام يصرخ بعد. وهيك أقول هذه حركة جديدة، ما أدري شنو شلون نحاش منها. هذه قام يسويها وايد. يهيل؟ ليش ما يهيل؟ والله طقيت ال heal وانا قاعد اركض ورا. قاعد اضغط heal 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 ما قاعد يهيل. شنو هذا؟ عثمان قاعد يضحك. اخ. صدق؟ ها؟ اقول اللعبة عندي علقت الظاهر. سوي restart مثلا او طف Steam. طيب شغلته ماك فايدة. كاني لازم امسحها بكبرها وانزلها. لا لا ما له شغل، سوي restart restart. والله لا. okay. بجرب شغله، بجرب شغله. ال dodge اللي على قدام فادك كم مرة، صح صراحة فادني. احسن من ورا والله توهقت. اضربه من ورا، لا توقف. Okay. ايوه يا حيوان. يا حيوان. لا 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 لا. Yes! Yes! That is golden. الحيوان. One day اوف. we'll return together, Yes! Yes! bathed in rays of gold. الحيوان. كيسي. The great rune you receive by defeating shard bearers have lost their beneficial power. However, their power can be restored at Divine Tower. Through the lands between. See the description for each great rune to discover which Divine Tower you should visit. يخسي. يخسي. Remember of the Graphit? No. Remembrance of بعد شافني بكة. اريجاتو. ها عثمان، طار وياك. اوف والله قلت تحدي ما بين هذه السمن ولا شيء. واحد بواحد، واحد بواحد. ذبحته من المرة الرابعة بدون شيلد بدون سهم. كفو والله، كفو كفو والله كفو. انا والله قلت بباري ما ابي انادي لا سمون لا احد يساعدني، ابى اذبحه شي pure متعة يا اخي. اوف حسافة والله. حبيبي حبيبي، شنو كانت شخصيتك؟ بغيتها من غير shield. خسي هذا، تشوف ال dragon ولا شلع راسه. اوف اي والله تشوف شكله غريب. Warrior nice. كفو ذبحته؟ ذبحته. ايش رايك فيني بس عثمان؟ كفو والله. كفو. لطيف. غريبة، شو الغرفة هذه؟ ما شفناك شلون ذبحه. غريبة، عادي تقدر تشوف الفيديو بعد ما نسكر ال live، تقدر تشوف. الساعة 12:51، ما شاء الله 12 ساعة اليوم قاعد نلعب. Lord left بس. اي والله كان في واحد هني عثمان. ها كان في، ها كان في واحد قاعد هني، الحين انا اللي قاعد هني. يخسي. خلاص left، خلينا نشوف right شنو فيه. Liar ahead. 20,000 والله كفو، اقدر الفل. Hidden path ahead. غريبة. الحين عيدان والله صدق انا قاعد العب معك صار لي 13 ساعة. ايه صرنا 13 ساعة وقاعد نلعب. ما شاء الله. والله طولنا اليوم، لعبنا لعب اليوم ما شاء الله. ليش راسي يعورني انا؟ من صدقك؟ انت ما عندك دوام، راح نام لين تفول.